كيفكن؟ اشتقنا لكم. Hi يا حلوين، كيفكن؟ اشتقنا لكم guys. رجعنا لكم فيديو جديد، واللي فيديو اليوم عن تحدي غمض واجلد، وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو لانه التحدي اليوم كتير قوي، بيجنن وبيعقد مع بنوتات الحلوين. شيرين مستعدة اليوم مع التحدي؟ ان شاء الله. ستيلا خليكي اليوم قوية، قلتي لي ماما راح اربح بالتحدي. شو بيقرب؟ اسكتي انت. لا لا ما اعرف على شيء ثاني. Okay guys، خلي المشاهدة للاخير، بنحب كلياتكم، وشكرا عن جد على الدعم اللي عم تعطونا بالقناة، وان شاء الله نحو التقدم والشهرة، وفجرونا لايكات اكتر واكتر واكتر، بدنا اكتر مشان نضل مع بعض في اليوتيوب وانتوا عائلتنا الثانية. وان شاء الله guys رح نعمل كل التحديات اللي عم تطلبونا، بس في شغلات guys رجاء رجاء، يعني في شغلات اللي عم تطلبوا منا المشكلة مو عنا، المشكلة عند سياسة اليوتيوب. نحن بننزل فيديوهات بس بتصل لعندهم هن ما بيقبلوا الفيديوهات، هون المشكلة. يعني كمان عم نحاول ننزل، بس إذا صار عنا رفض هون المشكلة، في رفض، بس رح نحاول نعمل انتساب، نشوف إذا يصير هذا الشيء. رح نحاول ورح نخبركم إن شاء الله. Let's go على التحدي. مستعدين بنات؟ لا. لك مستعدين؟ كيف مالك مستعدة؟ مستعدة؟ لا. مستعدة؟ مستعدة؟ ايه مستعدة شيرين؟ مستعدين. طبعا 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 طبعا. Let's go. Let's go. شو رأيكم بنات؟ شو نعمل هلا؟ هزم الأصابع. هزم الأصابع؟ ايه يلا. هزم الأصابع. يلا يلا. هزم الأصابع قدامي قدامي، تعالوا تعالوا. شو تخلصوا حالكم. خلاص انجينا. انجينا خلاص. يلا سكري عيونك. ما أنجلينا. أنجلينا أول شي بتغمضي عيونك بالنص. ايه بالنص هيك، يعني خليك هيك. وين؟ شو بتعلميها؟ هون هون. ما بتعملي احترام، نعمل هيك. أنجلينا شو بتقرري اليوم عليهن؟ يلا يلا يا أنجلينا، مستعدة؟ يلا متحمسة. سكري عيونك. رح نبدأ، ها؟ رح نبدأ. 3 2 1 let's go. ستيلا ملعونة. لك اهربوا بنات اهربوا. نادرين مو سوجك، ليش عم لك اهربي؟ يا اسفة سميت اسمك، لا بتعرفي انتي سوجكم، ليش عم تيجوا لعندها؟ اهربوا منها. انتي اول شي حسي انجلينا، لازم بتحسي، حسي فيهم، حسي فيهم، اسمعي صواتهم وتعرفي عليهم من حسك، من اذانيكي. لك انت هربي منها شيرين. ليش عم توقفي شيرين لما لما يا عم بقول اسمك كمان، اسفة. انت عم تقولي اسمها. انت عم تحكي عم تحكي عم تسمع صوتك. اسفة بدون صوت. صوتكم والله صوتكم مو صوتي انا. آسفة guys شوي تعبانة، صوتي كله رايح. ماما هي أنا. هاي شيرين راحت فيها. اهربي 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 اهربي. يا ستيلا يا ملعونة، يا ستيلا يا ملعونة، شو علي يا ستيلا؟ اهربي منها، ليش عم بتوقفي؟ اهربي منها، اهربي منها. بدون صوت هيك بتعرف. قلت لك اهربي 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 اهربي. لا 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 طلعي الصوت، لا طلعي الصوت عشان ما تعرف. يا wow wow wow. لك اهربي اهربي اهربوا يا بنات اهربوا. هيك شو عملت فيكي؟ ستيلا رحتي عند الحيط، شو صار معك؟ دي دايما لا تجي لعندي، دايما تجي لعندي. بدك يعني انا كمان اصير مثلكم؟ ها؟ روحي من عندي. تخلص حالها فيني هاي ندرين ملعونة. وا وا اكلتيه يا وحدة شيرين. انا اسف. ندرين ملعونة. جيت عم شوفي. عم هربي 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 منها. هدي هدي شوي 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 بنات شوي. هي مسكتيها مسكتيها امسكيها. خلاص خلاص ستيلا دورك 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 دورك. عفوا دورة، عفوا دورة. خلاص خلاص عفوا دورة. عفوا يا مجنونة، وحدة قالت دورة خلاص اسكتي. خلاص هي وحدة قالت يعني دورة، يعني لازم يعني البنت حرام. شو شيرين شلون بتعملي؟ قولي لي اعملي لي. شو شيرين؟ اعملي اعملي عن جد انت كثير مضحكة شيرين ياي. مو قلت لك بالقشاش شيرين. بالقشاش ده مثل هذا. لا قلت لك اعملي بالحركة. ايه تمثيل هذا. تمثيل تمثيل. يلا يلا اسكتي. تمثيل. خلاص اسكتي. تمثيل. يلا اسكتي. 3 قولي ماما. يلا 3 2 1 let's go. انت دايما شيرين ليش عم تحطي حالك دايما بالشغلات؟ يعني بتحبي هذا الشيء انت؟ هي اسمها طلع لعبة بس بتحمل. ها؟ هي مثل هي. اهربوا بنات العبوا اللعبة يلا. غمض واجدد، غمض واجدد. ستيلا هدي شوي. يلا بنات بدون صوت، اللعبة بدها بدون صوت. يلا. ستيلا مو نبع لحنان، مو نبع لحنان. عملت نبع لحنان واكلتها. حسي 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 باحساسك، شوفي الشي وين انه تيجي الصوت. وانتو كمان خربوا عقلاتها، خلي ما تعرف وين انتو. يلا يلا هيك العبوا، خليها خليها هيك كمان تنجن. العبوا العبوا بعقلاتها، العبوا خلي ما تعرف كيف تضربكم، ما بتعرف لانه جننوها شوي، جننوها. عشان تعرف يا ستيلا، بس هي انجلينا خلصت حالها من اللعبة. ستيلا ضعيفة guys، بتعرفوها. شوف ستيلا، ستيلا شو هي اللي okay متابعينا انتوا بتعرفوا، اسفين، بتعرفوا يعني ستيلا شلون هي مدللة كتير. البنات ما عم يطلعوا صوتهم مشان ستيلا. احساسك يا ستيلا، احساسك شو حس ستيلا؟ مو انه بدك تلمسيه، بدك تحسي وين صوتهم. مامي شوفي وين بيطلع صوتهم وهجمي عليهم. يلا ما بدي صوت. شو في نفسهم، في صوتهم شلون؟ يلا كيف ما في صوت؟ في يلا بنات جنن جنن ستيلا، جنن ستيلا، جنوا ونطوا، جنوا ونطوا. ليش ما عم تهربوا؟ ليش واقفين قدامه؟ العبوا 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 العبوا، لا توقفوا لا توقفوا، يلا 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 يا بنات يلا. سرحانين وين انتو؟ عقلكم مو يلا العبوا رياضة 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 بسرعة. امسكيها ستيلا، امسكي فيها، امسكي فيها، امسكي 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 امسكي. خلاص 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 رحتي فيها. okay يلا انا هلا بورجيكم. ستيلا تحبي اخواتك كثير، ما فيكي هيك شوي ضربات هيك فشي؟ لا عم بضرب كثير. ها شو هي؟ ابدا. okay متابعينا انتم بتعرفوا ستيلا، بتعرفوا. دورني دورني. okay يلا ما في شيء. let's go. هي تحدي غمض واجلد يعني. let's go يلا بدنا تشجيع. وين التشجيع بنات؟ وين؟ ما فينا نشجع انا بدون صوت. يا صح والله مزبوط كلامك. ندرين، هاي ندرين، ندرين، ندرين الجلادة، ندرين اجت guys، ندرين الجلادة، ندرين. اهربوا بنات اهربوا، اهربي اهربي. مين ضربتني؟ هدوا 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 هدوا. إيه أنا خفت جد. روح لهون نطلع عندهم. شوف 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 شوف. هلا مو أنا، مو أنا. okay. يا ملعونة اطلعي، ممنوع القوانين اللعبة، اطلعي. شو بتشوفي ندرين شي حتى بتعرفي؟ لا عم تغشي باللعبة انتي؟ لما انتي تقولي هي الكلمة انا بعرف كلهم عم يخبوا هون. اي صح انتي ذكية بعرفك. يلا اصوات اكسجينكم كثيرة. طبعا اكسجين. يعني شو رايك؟ انت يا انجلينا، انت يا فصعونه، ليش ما عم تتحركي؟ ها؟ ما عم بلحق لك. تعالي. شو تعالي؟ قال تعالي. هربي هربي هربي. هدو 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 هدو. أول شي حسي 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 وين الصوت. يا okay okay خلص خلص، علقتي علقتي خلاص. 3 2 1 let's go. يلا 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 بسرعة بسرعة بسرعة. لازم طلع صوت هيك ما بصير. حكيت انا من انا اللي حكيت، ما تحملت، ما بصير هيك، ما بصير بنات. يا بدي افسد شوي عليكم، فسدت انا. شو اعمل؟ شيرين عم تنتقم منكم كثير. شيرين ملعونة كمان، بتعرفوا شيرين بالبيت كيف هي، عندها شراسة وتنتقم للكل. البنات عم يهربوا من شيرين كل يوم، بس شيرين عصبت البنات بيهربوا من البيت. اي تعالي انجلينا. انا برايي هاي شيرين ما رح تمل، امسكوها امسكوها بنات، امسكوها بس بكفي شيرين خلاص. okay شيرين خلاص. okay guys، guys هيك وصلنا لاخر فيديو. نتمنى ان يعجبكم هذا الفيديو. بنقول يوم جديد فيديو جديد، اشتركوا بالقناة، حطوا like. Bye bye.